Donc, on va voir la relation entre les entropies et les enthalpies de changement d'état, la relation entre delta H et delta S. Mais bien, donc, pour, donc, pour une transformation, pour une transformation, pour une transformation réversible, isobar, يعني P constante, isotherme, V constante, P constante et système il est réversible. Mais bien, sur le changement de phase, alors droit de changement qui me break, soit un changement, le changement de phase, quelconque, ça fait. Mais bien, alors droit de changement de phase alpha bêta, ديال واحد l'accord d'un corps طبيعة الحال pur. Bien, on a pour l'équilibre, pour les équilibres, on a pour les équilibres, mais bien, les équilibres suivants, mais bien. Donc, عندك solide, هناخد solide, l'équilibre solide liquide. Ça fait solide liquide. Donc, la relation entre solide liquide, donc ça نهضر على fusion. Donc, قراو داكشي اللي كتبنا في لي فيديو اللي قبل. Donc, دلتا اس فيزيون حيت عندي من السوليد ليكيد دونك هي فيزيون. دونك دلتا اس فيزيون شحال كتساوي؟ يعني راها لا شالور لاتونت او لا لونتالبي فيزيون على اش؟ على تي على لا تمبيراتور فيزيون. مزيان، على لا تمبيراتور فيزيون. يعني حيت عندي السيستيم ريفيرسيبل ايزوبار وعندي ايزوتيرم. مزيان، الا خديت واحد ليكيليبر من ليكيد الفابور. علاش كندوي هنا فابوريزاسيون؟ دونك دلتا اس ديال فابوريزاسيون راهي كتساوي لا شالور لاتونت او لا لونتالبي ديال فابوريزاسيون على اش؟ على تي ديال فابوريزاسيون، على تي ديال فابوريزاسيون. اما الا خدينا هاد ليكيليبر هذا سوليد فابور، دونك تنهضر على السوبليماسيون. دونك دلتا اس ديال سوبليماسيون راه هي لينيرجي او لا شالور لاتونت ديال سوبليماسيون على تي ديال سوبليماسيون. مزيان، هكا عرفنا يعني لا غولاسيون اونتر لونتروبي اي لونتالبي. صافي متفقين؟ دونك هادي مثلا الا بغيت راه درنا كيفاش نعوضوها. هادي راه هي دلتا اش فيزيون على تي فيزيون، هادي هي دلتا اش ديال فابوريزاسيون على تي فابوريزاسيون، هادي هي دلتا اش ديال سوبليماسيون على تي ديال سوبليماسيون. هادي عرفناها منين جات في الفيديو اللي قبل، شرحنا هذاك الشيء. مزيان، دونك دابا غادي نمرو باش نشوفو دابا لا كورب كيفاش غادي نخدمو وكيفاش غنرسمو. دونك دابا غادي نشرحو دياغرام ديتا دو كور بور. دونك كيفاش غادي نرسمو وكيفاش كيكون هاد الدياغرام. بعض المرات كيطلب منكم انكم ترسموه وتعرفوه. مزيان، دونك من طبيعة الحال الدياغرام غادي يكون اون فونكسيون ديال اش؟ ديال بي او تي. صافي، دو شونجمون دو فاز، دو شونجمون دو فاز. دو شونجمون دو فاز. دونك غادي نحاول نرسمو ليكم، يعني تبعوا معايا غادي تفهموه مزيان. مزيان، دونك غناخد دونك ça veut dire P هذه كتعني P en fonction de T. صافي، ها هي P ديالي لا بريسيون en fonction ديالاش؟ en fonction de T. en fonction de T.
صافي متفقين معايا؟ مزيان. دونك باش غادي نبداو، غناخد مثلا هنا تي، مثلا تي توتال ولا تي انيسيال ولا تي توتال، وغناخدو هنا لا بريسيون توتال هنايا بي توتال. صافي غادي نلاقي هادو كيفاش غترسم مزيان. غناخد هنا بي يعني لو بوين كريتيك او لا لو بوين. شوف باش نكونوا مزيانين باش ما تلفوش، هنا غناخدو يعني تي كريتيك لا بريسيون او لا تمبيراتور، لا تمبيراتور يعني تريبل، ماشي كريتيك، لا تمبيراتور تريبل وهنا لا بريسيون تريبل. صافي باش تعرفوا يعني شنو كنقصد بهاد الرموز هادو. مزيان. دونك هنا غادي نشوفوا، هنا غادي ناخدو تي تي سي لا تمبيراتور كريتيك، تريبل كريتيك لا تمبيراتور كريتيك. هنا غادي ناخد لا بريسيون كريتيك. هكا غترسمو، هكا غادي ترسمو. مزيان. غادي نلاقيو هادشي هذا. دونك انا راه عندي ما عنديش يعني، الا مطلوب منكم ترسمو غترسمو هكا، ما كاين لا بابي ميليمتري لا والو، هكا صافي. نتوما الهدف ديالهم يعرفوكم واش فهمتو ما فهمتوش. مزيان. دونك شنو غادي ناخد هنا؟ دونك قلنا دونك دابا لقينا هادي، لقينا هاد النقطة هادي ولقينا هاد النقطة هادي. دونك لاكورب ديالي دابا باين فين غادي يدوز. دونك غادي يجي لاكورب ديالي داير بحال هكا، بحال هكا صافي، داير بحال هكا، داير بحال هكا تقريبا صافي. مزيان. وما تنساش عندك هاد النقطة هادي دوز واحد يعني مستقيم مايل شوية هاد الجهة هادي صافي. مزيان. دونك علاش هادي سميناها التريبل؟ حيت غادي يتلاقاو عندي 3 ديال لي كورب، ها الكورب الاولاني، ها لا كورب الثاني، ها لا كورب 3 صافي. دونك غادي لا كورب الاولاني باش نكونو باش تفهمو مزيان، ها لا كورب الاولاني صافي، ها لا كورب الثاني، وها لا كورب 3. مزيان. ما تنساش انا عندي لا كورب دايره الشونجمون دو فاز. الا سمعتي هاد الشونجمون دو فاز عفوا، خصك تفكر في السوليد وفي الليكيد وفي غاز. دونك عادي كيف ما قرينا عندي هنايا سوليد، ها كيفاش غترسم لا كورب ديالك سوليد ليكيد، سوليد ليكيد صافي، سوليد ليكيد او غاز ديالك هنايا. مزيان متفقين. متفقين. دونك هادي غادي نسميوها تي، هاد النقطة هادي غنسميوها تي. مزيان. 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 دونك باش يعني باش نعرفو كل حاجة شنو كنقصدو بها. دونك غادي نشوفو هاد لاكورب هذا الاولاني هذا اللي بالزرق، هذا كيتسمى كورب ديالاش دو سوبليماسيون. غتقول لي علاش؟ غنجاوبك. كورب دو سوبليماسيون. مزيان. ها هو كورب دو سوبليماسيون. علاش؟ حيتاش عندي تنهضر على دابا انا خدام هنا وهنايا صافي، يعني هذا كامل هاد البارتيه كامله اللي عندك هنا راها غاز صافي. يعني حد هنا اذا تنهضر انا هنا، يعني راه عندك واحد النقطه هذاك الشيء كامل غاز، وهذا الشيء كله عندي هنايا سوليد، وهذا الشيء كامل ليكيد. دونك سوليد هاد لاكورب هذا
راه عندك سوليد غاز، من سوليد لغاز اولا سوليد لفابور، ودوينا عليه عرفنا من سوليد فين درنا. هاهي الى رجعنا نقراو هادشي اللي عندي هنا، ها هو سوليد لفابور. فين هو سوليد؟ ها هو سوليد. الا مشينا من السوليد لفابور شنو عندي؟ سوبليماسيون. هادشي علاش كيتسمى لا كورب دو سوبليماسيون. متفقين؟ لا كورب دو سوبليماسيون. دونك عندي ليكيليبر. علاش؟ حيت عندي ليكيليبر اونتر سوليد معاياش مع غاز اولا فابور. صافي عندي ليكيليبر سوليد غاز. ها هو سوليد غاز. مزيان. الا مشينا لهذا، الا مشينا هاد لاكورب اللي عندي هنا، غادي نكتبو لكم هنا. دونك نهضر على هذا. شنو عندي هنا؟ اين ليكيليبر عندي ليكيد معاياش مع غاز. ليكيد غاز. هذا ليكيليبر اونتر ليكيد اي غاز. الا جينا شفنا ليكيد معاياش مع غاز، ليكيد غاز، شنو هو هذا؟ فابوريزاسيون. دونك هذاك لا كورب ديالاش دو فابوريزاسيون. هذا سي اون كورب دو فابوريزاسيون. كورب دو فابوريزاسيون. متفقين معايا؟ ها هو نديرو لكم بالصفر. كورب دو فابوريزاسيون. مزيان. علاش؟ حيت عندي ليكيليبر، عندي ايكيليبر اونتر اش، اونتر ليكيد معاياش مع غاز، اونتر ليكيد اي غاز. مزيان فهمتو؟ دونك عرفنا دابا هذا، عرفنا لا كورب ديال سوبليماسيون. علاش؟ حيت عندي ليكيليبر ما بين سوليد و غاز. وعرفنا هذا سي اون كورب ديالاش ديال فابوريزاسيون، حيت عندي ليكيليبر ما بين ليكيد و غاز. دونك غادي نشوفو دابا هاد لا كورب. دابا هاد لا كورب الا لاحظتو شنو عندي؟ ليكيليبر ما بيناش وياش، ما بين السوليد و ليكيد، سوليد و ليكيد. دونك هاهي عطيني السوليد مع ليكيد، سوليد و ليكيد، سوليد و ليكيد. دونك عندي لا كورب ديالاش ديال فيزيون. دونك هذا كيتسمى كورب دو فيزيون. كورب دو فيزيون. راه عرفتي شنو كيتعطى في الامتحان، غير باش تعرفوا. نكمل وندوي كورب دو فيزيون. مزيان. علاش؟ دونك هذا باللون، ها هو كورب دو فيزيون. علاش؟ حيتاش عندي ليكيليبر اونتر اش، اونتر سوليد، ليكيليبر ما بين سوليد وياش وليكيد، سوليد وليكيد. مزيان. هكا غادي نكونوا يعني فهمنا شنو كاين. كيفاش كيتحط السؤال في هذا الشيء هذا؟ كيفاش كيتحط لك بعض المرات الا بغاو يسهلوا معاك كيتعطاك لا كورب هكا، لا كورب خاوي، ما كاين والو هنا، ما كاين والو. شنو كيجي كيعطيك؟ كيعطيك هنا ا، كيعطيك هنا بي، كيعطيك هنا سي. كيقول لك قول لي شنو هي ا وشنو هي بي وشنو هي سي. ا هي سوليد، بي هي ليكيد، سي هي غاز. كيجي كيقول لك سمي لي هاد لا كورب الاولاني. نقدر نسميو هذا واحد، نسميو هذا جوج، ونسميو هذا ثلاثه. تنقول لك شنو هي، عطيني لا كورب واحد شنو هو. خصك تقول لي لا كورب سوبليماسيون. علاش؟ ها شنو عندي هاد لا كورب الثاني شنو سميتو؟ يعني سميتو لا كورب ديالاش لا كورب دو فابوريزاسيون. ها علاش؟ وغايقول لك شنو سميت هذا، غتقول لي علاش. من بعد كيجي يقول لك شنو هي هاد تي، شنو كتعني هاد تي، كتقول لي علاش شنو كتعني. باينه راه بوان تريبل. علاش بوان تريبل؟ واخا مازال ما شرحتهاش، لان كتجمع لي ثلاثه ديال لي فاز. هادي كيدوزو فيه ثلاثه ديال لي فاز. ها فاز الاول سوليد، ها فاز الثاني اللي هي غاز، ها فاز الثالث اللي هو ليكيد. صافو دير كتجمع لي 3 فاز. هادشي علاش كتسمى يعني بوان تريبل او دونك مفاهمين. دونك هنا قلنا هنا سميناها تي، هي لا تمبيراتور تريبل ولا لا بريسيون تريبل. ولكن هنا نسينا واحد الحاجه ما درناهاش. قلنا لا تمبيراتور كريتيك، وقلنا هنا لا بريسيون كريتيك. دونك نسينا ما كتبنا سي هنايا. صافي مزيان. دونك دابا غادي ندويو على هاد تي وغندويو على هاد السي هذا. مزيان. دونك غير باش ما ننساوش، يعني يقدر شي واحد فيكم يسولني يقول لي استاذ انت دويتي لينا على لا كورب ديال فيزيون، ودويتي على سوبليماسيون، ودويتي على
فابوريزاسيون. تقول لي علاش ما دويتيش لينا على السوليديفيكاسيون، كوندونساسيون سوليد، كوندونساسيون ليكيد. باش غادي نجاوبك، غادي نقول لك لي كورب يعني صافي. باش ندير واحد غومارك كاع نكتبها، غومارك غومارك. دونك لي كورب اللي ما دويتش عليهم، لي كورب solide, solidification, solidifica, les corps solidification, condensation, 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 liquide, condensation, condensation liquide, ou là, solide, condensation liquide et solide. صافي. شنو كتبت لي كورب؟ سوليديفيكاسيون كوندونساسيون، يعني كنقصد سوليديفيكاسيون ليكيد سوليديفيكاسيون سوليد، وكنقصد كوندونساسيون ليكيد كوندونساسيون سوليد. هادشي اللي عندي هنايا في الشونجمون ديتال اللي شفنا. هادو ما دويناش، ما درناهمش هنا في لاكورب. علاش؟ لانهم سون كونفوندو، يعني راها متطابق، يعني مطابقين. سون كونفوندو، هادشي علاش ما دويناش عليهم. Respectivement, sont confondus respectivement avec les corps. يعني ما كايناش ندوي عليهم avec les corps اللي شفنا حنا de fusion, avec le corps de fusion, vaporisation, avec le corps de fusion, vaporisation et sublimation. دونك ما دويناش حنا على هاد سوليديفيكاسيون، على لي كورب سوليديفيكاسيون ليكيد سوليد، كوندونساسيون سوليد ليكيد. ما دويتش عليهم. علاش؟ لانهم سون دي كورب يعني سون كونفوند، يعني راهم مطابقين. نقدر مثلا هنايا بغيت انا مثلا سوليديفيكاسيون، راها منطابق. هادوك لي كورب الاخرين ثلاثه ما كندويش عليهم لانهم متطابقان، الى كونفوندو مع الاخرين، مع هادو اللي شفنا. دونك ما كاينلاش ندوي عليهم. دونك دابا غادي نمروا باش ندويو على التي. هاد البوان هادي اللي قلنا عندي في لاكور هي هادي. هوت الوراق هادي غندوي على التي، وغندوي على السي. دونك شنو قلنا كنقصدو بالتي؟ هي بوان تريبل بكل اختصار. بوان تريبل. علاش؟ بلا ما نذكرو نكتبو بزاف، لان فيها ثلاثه ديال لي فاز، لي تروا كورب ديكيليبر سون كوربور دي تروا فاز. عندي فاز سوليد، وعندي عندي السوليد، وعندي ليكيد، وعندي غاز. دونك بلا ما نكتب، ما غاديش نبقى نتفلسف بزاف. دونك تي كتسمى بوان تريبل. فيها تروا ديال لي فاز، كتجمع ليا فاز سوليد، وكتجمع ليا فاز ليكيد، وكتجمع ليا فاز غازو. صافي بلا ما نكتب بزاف. دونك غادي نمشيو غادي ندويو على سي، كتسمى بوان كريتيك. صافي كتسمى بوان كريتيك. حيت هادو كيقول لك سميهم ليا بوان كتسمى بوان كريتيك. دونك لا كورب ديكيليبر ليكيد فابور بوان كريتيك هي هادي. عندي ليكيد فابور. دونك هادشي اللي خصكم تعرفوا. صافي عقلوا لي غير على هادشي هذا، ما كاينلاش نكثروا في الهم. حيت شحال ما كثرنا في الهضره شحال ما غتنساو هادشي هذا. تعرفها ليا هي بوان تريبل. علاش؟ فيها فاز ليكيد، فاز سوليد، فاز غازو. سي كتسمى بوان كريتيك. صافي مزيان. دونك هكا غادي نكونوا يعني سالينا هذا الدياغرام هذا. دونك نشوف واش كاينه شي حاجه اللي هي مهمه نديروها، ولا غادي نكونوا سالينا هنايا.